السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معكم ضياء عبد الله في دقائق المانيه، ومنكمل درس البغاوخن. اخذنا بالدرس الماضي عن البغاوخن، طبعا الدرس كان بالالماني، هي عباره كانت عن تجربه لحتى اشوف نتيجه الدروس، والحمد لله كانت منيحه. بس راح اكفي بالعربي، بلشنا بالعربي بنكفي بالعربي، لانه بالالماني في كثير مصادر، في تلفزيون، افلام كرتون، في كثير قنوات تحكي بالالماني. انا لانه في ناس كثير كبار بالعمر ما بيفهموا شوي يعني بالالماني، واغلبيتهم اجوا عم بيتابعوا لانه بالعربي عندي، فراح نكفي البي اي سينك والبيت سواي هيك كمان. بعد البيت سواي حاليا في هيك مشروع، ناس كنت بكولن امبارحه شفت في مصور مجهز، المصور معي جاهز والبنات جاهزين، يجوز نعمل مثل مسلسل قصير بالالماني، في حكي مشروع يعني حاليا بعد البيت سواي بنشوف هلا. فمشان الالماني راح نحطه بالمسلسل كله الماني. بنكمل فعل بغاوخن، هو الدرس بسيط بس الفعل حلو، بيستخدم في الحياة اليومية، مثلا هالقاعدة بتستخدم كثير. Du brauchst die Küche nicht aufzuräumen. Ich mache das geruhig schon schlafen. Ich mache das allein. Oh, ich mache das geruhig schon schlafen. معنى انه ما في داعي، تمام؟ اخذنا القاعدة، بغاوخن تحت الموقع الثاني، واخر شيء بيجي هون لانه فعل مركب اجت تسوق بالنص، اخر شيء بيجي مصدر قبل تسوق قبل نشت. طبعا النشت بتتغير مكانها، مو شرط يكون هني، بس القاعده الشكل الرسمي النشت قبل الفعل. هلا بنشوف هون بمعنى انه ما في داعي توضبي الغرفه، شو اسمه المطبخ. ايش ما خلص، بكون المرأة تعبانة والزوج رومانسي جاي، ما في داعي توضبي او تنظفي المطبخ، انا رح اسوي هالشي، روحي نامي بهدوء. Du brauchst mir nicht zu helfen. ما في داعي تساعدني. Ich kann das alleine. معنى انه فيني اسوي هالشي لحالي. Sie braucht sie nicht mehr zu bügeln. هون nicht فيك تبدل بين المير والنشت. Nicht مو شرط، بس الشكل الرسمي النشت تجي قبلها، بس فيني نبدل. Sie braucht sie nicht mehr zu bügeln. بمعنى انه ما في داعي تكويهم كمان. بيقول يكوي، تمام؟ هي زي، هي يوز البناطيل تقوم، زي هي براوخت مش معنى انه ما في داعي تو بيقول تكوي كمان، مير كمان زي تكوي هون. Mit dem Hund brauchst du nicht gassi gehen. Gassi gehen يعني هي المشية الألمان معروفة مع الكلاب، هي اسمها gassi gehen، تمام؟ معنى انه ما في داعي تتجزر مع الكلب. Du brauchst nicht auf mich zu warten. هون nicht اجت قبل auf mich، فيك تبدل، فيك تقول du brauchst auf mich nicht zu warten. معنى انه ما في داعي تستناني. Ich habe wirklich keine Lust in die Oper zu gehen. معنى انه بالفعل ما عندي مزاج او خلق بالذهاب معكم الى الاوبرا. قلنا مثل هيك تراكيب بيجي تسو. Du brauchst nicht mitzukommen. ما في داعي تجي. هيك جمل بغاوخن بتجي معها، بيستخدموها بشكل مسخرة كمان أحيانا، أو بشكل تعصب، أو إنه تعبير عن انزعاج إنه ما في داعي. تمام؟ Frau Müller bleibt heute schon wieder länger im Büro. Schon wieder يعني مجددا، länger يعني بشكل أطول أو عن المعتاد يعني. بقيت في المكتب مجددا بشكل أطول. Ihnen zu helfen. لي تساعدك. Sie braucht nicht länger im Büro zu bleiben. ما في داعي تستنى أكثر ب Komm, es ist schon so spät. يعني تعا الوقت متأخر. طبعا حمودي لساته عندي بالزور حتى سكتوه على جوا. أنا بعطي درسه. جوز عليك تحمل الغرفة كمان. Komm, es ist schon so spät. Ich fahre dich heim. بمعنى أنا بوصلك على البيت. Heim fahren التوصيل على البيت أو إلى الديار، فيك تقول إلى الوطن كمان. تجي. Du brauchst nicht mich heim zu fahren. ما في داعي تاخذني على البيت. ما نفسك مثلا أو تروح على مشوار. Wenn Sommer nach Hause kommt. Wenn Sommer nach Hause kommt. Hilft dir, سوف يساعدك. Braucht nicht mehr zu helfen. ما في داعي يساعدني.
هيك الجمل يوميا نستخدمها بشكل يومي. فاغون ماو ماخس دوداس ايش ماو ميكي ماوس اعطيني باوس. Ich kann dich wirklich nicht verstehen. Warum machst du das? Ich kann dich wirklich nicht verstehen. Du brauchst mich nicht zu verstehen. Ich muss mehr vielleicht finden. Ich habe damit hier eine Hacke am Anfang. Ich fange am Anfang. Mehr vielleicht finden. Wenn ich bin. Warte noch. Und verabschiedet den Amor. Warte noch. Ein bisschen. Ja, ich stehe nicht schwer. Dann kam محسن. يلا يا محسن. dann kann محسن kann محسن dich abholen. يعني استنى شوي كمان بعدين محسن فيه يجيبك. abholen يجلب شخص من مكان ما بالسيارة أو هيك شيء. braucht mich nicht abzuholen. محسن ما في داعي ياخده. ich kann dir gleich zuhören. einen kleinen Moment noch. يعني فيني اسمع اصغيلك بعد شوي بس ثواني شوي او ثانيه شوي. einen kleinen moment noch ثانيه شوي او هي مختصر من geben sie mir einen kleinen moment اعطيني بس دقيقه. du brauchst mir nicht zuzuhören. عصب ما في داعي اسمعني. frau bayer braucht keinen neuen schlafanzug zu kaufen. frau bayer هون قلنا نفي بالدرس الماضي حكينا بالالماني نيجاتسيون ما مو شرط يكون في نيشت المهم يكون في نفي هون بدل النيشت اجا كاين. فراو باير براوخت كاينن نوين شلاف انزوغ زو كاوفن اجا زو اجا مع كاين بدل النيشت معنى انه ما في داعي ما انا بحاجه ان تشتري بيجامه نوم جديده تمام. سي براوخن سيش كاينه سورغن زو ماخن. Sorgen machen, sich Sorgen machen, meine Yaklak. Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen, meine Mafi Dai in Notaklak. Taklak Nafsak. Du brauchst dich nicht so zu ärgern. Mafi Dai Hek, Atasab Halek. Und ist nicht zu ärgern. Mafi Dai, Atasab Halek. Ich brauche ihm nicht zu helfen. Ma fi da'i inni asa'du. Jumal qasira tustamal. Du brauchst, so Hamudi, du brauchst mir noch einmal nicht zu erklären. Ma fi da'i tschrach li marra tanie. Du brauchst es, du brauchst es nicht zu waschen. Ma fi da'i tghsilun. Ich brauche morgen nicht zu arbeiten. Ma fi da'i tschrach li bukra. عن دي عطلة. Du brauchst deswegen nicht zu weinen. معنى انه ما في داعي ما في داعي تبكي لهالسبب. Du brauchst deswegen لهالسبب nicht zu weinen. ما في داعي تبكي لهالسبب. Das Problem ist gelöst. المشكلة انحلت. Du brauchst nicht mehr zu kommen. ما في داعي تجي كمان. بعد هلا يعني ما في داعي تجي. خلاص المشكلة انحلت. Du brauchst alles nicht zu machen. ما في داعي تسوي كل شيء. Wir brauchen mehr nicht zu kaufen. Ma fi da'i nishtri kaman. Wir brauchen mehr nicht zu renovieren. Ma fi da'i nsallah kaman. Au nrammim. Du brauchst dich nicht zu beeilen. Ma fi da'i tistajil. Sich beeilen. Yastajil. Dich beeilen. Du dich beeilen. Du brauchst dich nicht zu beeilen. Ma fi da'i tistajil. هلا بدل نيشت في نوا عنا نوا مع الفعل براوخن بيجي نوا كمان بيجي معه تسو بسيط كمان مو كمان كمان بيجي معه تسو بسيط المصدر تمام. دو براوست نوا يعني فقط لازم بس لازم تمام بس لازم بيجي معه تسو وفعل بعده بسيط المصدر بدل نيشت صارت نوا. دو براوست نوا دين مانتل زور غاينيغونغ تسو برينغن يعني بس لازم تبرينجن يعني تجلب او تودي المانتل للكوا والغسيل والهي خاينيغو هاي تبع الغسيل وكوي. دو براوس نوا دين مانتل تور خاينيغو تبرينجن يعني بس لازم تاخد المانتل مانتو للغسيل والكوا. دو براوس نوا نوخ دي بلومن اوف ديم فنستر بريت تو جيسن
يعني بس لازم كمان، بس لازم كمان تسقي الأزهار على عتبة الشباك. Ihr braucht es nur aufzuwärmen. أنتم، إيه أنتم، يعني بس لازم، نوع يعني بس، بس لازم تسخنوها. إس هنا يعني طبخة أو إيش، بس لازم تسخنوها. ها Ihr braucht nur، Ihr braucht es، ها نوع، بس لازم aufzuräumen، جماعة zu، zu لأنه فعل مركب، إذا zu بالنص. Ihr braucht es nur aufzuwärmen einfach. Was lazım tsakhnuha. Hamoudi, brauchst du nur nach dem Essen ins Bett zu gehen. Hamoudi, was lazım ba'd al-akel tru al takhd utnam. Du brauchst mich nur anzurufen. Bas ihki ma'i. Bas duq li. Fi nas hik, enta bas duq li w khalas. Wad'ak mintahi. Tamam? Du brauchst mich nur anzurufen.